بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي، تحياتي لكم جميعا أينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. عفوا، هذا الفيديو هذا خاص بواحد بنادم اللي هو فنان مشهور شعبي كيعرفوا الجميع. خرج بواحد تصريح كيقول فيه، كيهضر فيه على من بعدا، لا احسن خلق الله سبحانه وتعالى. حنا ما غاديش نفهموا في الدين، راه كاين على ما اظن راهم جاوبوه اصحاب العلم، راهم جاوبوه كثر الله خيرهم. كيهضر على اشرف خلق. شنو نقول لك، ولكن هاد السيد هذا راه زنزن ولا موسخ مكلخ. هو déjà كان مكلخ بعدا، ما كان غير كيخربق، غير الناس ردوه نجم اللي هو ما يستاهلش داك الاسم. غادي كيهضر على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، كيقول لك كان خلاق مات الله يرحمه الله يعاون بالله. بغيت نهضر في هذا الموضوع هذا، لكن والله العظيم الا اللحم كتبورش، اقسم لكم بالله الاخوة لا اللحم كتبورش. هذا السيد هبيل من اول الزمان ديالو حتى الاخير الزمان ديالو، موسخ مقطع. شوف منين جيتي، من النوبة الاولى. المهم كنظن بان الاخوان راهم عرفوا شكون هو هذا، حيت الاسم ديالو ثقيل باش نقولوا ثقيل. المهم فنان شعبي مشهور، لان دار واحد كان طغى واحد الايامات، وكيحسبوا الناس كتلعب. باش نقربكم من الموضوع شي شوية، وقع له واحد المشكل لمراتو عليها فاش كانت تشدات هي والابن ديالها. كان طاغية، كان كيقول بان حتى واحد ما يقد عليه، ولكن تما فين تردع فاش لقى الامور صعيبة شوية، حيت كاين الحمد لله عندنا العدل في البلاد الحمد لله، اللي ما كيفرقوش ما بين هذا وهذا. كون شكون ما كنت كتجي الحساب والعقاب، كتحاسب يا خو. من تما كانت تردع النوبة الاولى، كيهضر هذاك الوزير طاطاشي من هنا وكان من هيه كان من هنا، كيحسبهم مسكين راه منع صافي، وصل هو فلوسو وهذا وهادي وكلمته. اش من كلمة عندك؟ انا بالنسبة لي حتى حاجة، ما انت ما في يديكش، zéro، مكلخ، رجل مكلخ. كنتي كتلاقي وتقول وهادي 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 والناس قعدوك صافي، كيحسبك راك شي نجم من النجوم الكبار، راك ما نجم ما حتى حاجة، والو راك قلتيها حتى لعبه والو. واش هضرتي على الناس وما بقى لك غير الرسول صلى الله عليه وسلم تهضر عليه؟ ما حشمتيش من عراض، ما حشمتيش على عراضك، ما حشمتيش اصاحبي، حشومه عليك. شكون انت؟ بعوضة كتمشي على وجه الارض موسخ، وليتي كتشبه بالتالي. ملي ما بقى لك ما تقول، حيت صوتك ولا بحال شي ما نقولهاش، ما نقدرش نقولها، راه الخبر في راسك. مني ما بقاش صافي تسالاو لك ما في يديكش، ما بقى حتى واحد متبعك، ما بقيتي حتى حاجه، ما بقيتي كدير حتى حاجه، وليتي كتهضر في الشرفاء، وليتي كتهضر في احسن مخلوق في الدنيا. وبالله عليك انت شكون انت؟ بعوضة توصل لهاد الدرجة هادي، حشومه، عيب وعار كاع. فين تعلقتي؟ مالك على التسنطيح ديالك، مالك؟ سبحان الله. صافي وليتي كتبعبع وهادي وهادي، ما بقات حتى حاجة ما عندك ما تقول، ما بقيتي لا مقبول لا في اغاني ولا حتى حاجة. صافي يعني قلتي راه نتبع هاد الطريق هادي، ربما غادي ندير البوز، وراه غدير النبق ماشي دير البوز. بصح راك درتي البوز، شوهتي راسك، شوهتي راسك. سبحان الله، سبحان الله. اللي جيت نقولو فيك راه فيك. بديتي كتشبب زعما وكتولي صغير وكذا، والشعر والسراول مقطعين، وراه بصح راك كنتي كتلبسهم مقطعين في واحد الوقت، راه كنتي كتلبسهم مقطعين. مالك؟ راك حتى حاجة والو، والو، تا لعبه والو، انت تا لعبه والو. راجع راسك، راجع راسك شوية، راجع راسك شوية، راه ما عندك ما دير. غتبقيتي دابا حصلتي، بالتالي غتموت بواحد الطريقة اللي ما يديها فيك حتى واحد، والو، ما يديها فيك حتى واحد، وربما ما يتبعك حتى واحد، غيتبعوك غير الناس اللي مقطعين بحالك. بالله عليك غيتبعوك الشرفاء، غيتبعوك الناس اهل الدين، وانت كتقول هاد الهضرة هادي. سير اصاحبي دخل جواك وتخبع، سير دخل جواك وتخبع وسد فمك، هذاك الشيء راه بعيد عليك. الا غتقول شي حاجة وحده اخرى قولها، اما انت راك مسختي، مسختي يا صاحبي، ولا المسخ ديال الدنيا والدين نازل عليك. راه ما عطاوكش، والله ما عطاوك، بالله العظيم. الناس كتكبر ودير عقلها وتصلي وتعبد الله سبحانه وتعالى، وانت هي غادي عاد كتلبس لي السراول المقطعين ودير لي الكويبه زعما، داك الزغبات اللي عندك، ماشي حتى شعر، الزغبات اللي عندك. ما شاء الله. وصافي راه حرقتني نفسي، ما كاين ما يتقال بزاف، ومازال غادي نزيد نقول عليك، مازال غنزيد نقول عليك، مازال غنجبد لك الدوسي القديم ديالك. سير اصاحبي، سير تمشي يا صاحبي، مسوخ من عند الله سبحانه وتعالى، راه مسخك الله، وغتزيد تكمل. والو التالي راه ما تبقى لك لا الصوت لا هادي ولا هادي، كلشي غيمشي. حتى باش تهضر، حتى هاد الكلمة اللي قلتيها والله العظيم تتحاسب عليها، والله تتحاسب عليها، وراه ما يسكت لك حتى واحد. راك مسيتي بشرف الاسلام كامل. اش غنقول لك؟ غنقول لك غير راك ممسوخ. سير ولدي، راه الامة الاسلامية سخط عليك. اخواني اخواتي، ربما راكم فهمتوا شكون، واكيد غتكونوا عرفتوه 1000%. راه ملعون الى يوم القيامة. تحياتي لكم وشكرا للاخوان كاملين. كنتمنى ما يخرجوش شي اصناف بحال هاد الجنس هذا. تحياتي لكم. كاين واحد اخر من بعد نهضروا عليه، واحد الممثل حتى هو غادي تجي نوبته ان شاء الله، وغنحط الدوسي ديالو حتى هو. تبارك الله عليكم وشكرا، كنحييكم. خوكم. في الله. يلا شكرا، تبارك الله عليكم.